कैफ़ कान बदउल वही इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ورب اصلح لي علما وارزقني عملا. كتاب بديع الوحي باب كيف كان بدء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله جل ذكره انا اوحينا اليك كما اوحينا الى نوح والنبيين من بعده. وإذ قال حدثنا الحنيفي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع علقمة بن وقاص القبطيا يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى. فلما كانت هجرته الى دنيا يصيبها او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. आगे मुस्लिम शेख खालिद यूसुफ दूसरी सही मुस्लिम से बाबुल अल-इस्लाम मा हुवा बयान खिसालिही हदसनी ज़ुहैर बिन हर्ब क़ाल हदसना जरीर। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद बाबुल इस्लाम मा हुवा बयान खिसालिही وبه قال حدثني زهير بن حرب حدثنا جرير عن عمارة وهو ابن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلوني فأبوه أن يسألوه فجاء رجل فجلس عند ركبتيه فقال يا رسول الله ما الإسلام؟ قال لا تشرك بالله شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان. قال صدقت. قال يا رسول الله ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتابه ولقائه ورسله وتؤمن بالبعث وتؤمن بالقدر كله. قال صدقت. قال يا رسول الله ما الإحسان؟ قال أن تخشى الله كأنك تراه فإنك إلا تكن تراه فإنه يراك. قال صدقت. قال يا رسول الله متى تقوم الساعة؟ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. وسأحدثك عن أشراطها. إذا رأيت المرأة تلد أمها فذاك من أشراطها. وإذا رأيت الحفاة العراة السم البكم ملوك الأرض فذاك من أشراطها. وإذا رأيت رعاء البهم يتطاولون في البنيان فذاك من أشراطها. في 5 من الغيب لا يعلمهن إلا الله. ثم قرأ إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. قال ثم قام الرجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ردوه علي فالتمس فلم يجدوه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا جبريل أراد أن تعلموا إذا لم تسألوا. ما شاء الله. बाब तहल्ली इंद क़ज़ाइल हाजा हदसना अब्दुल्लाह इब्न मसलमा نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. باب التخلي عند قضاء الحاجة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن كعنب العنبي وبه قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن محمد يعني ابن عمرو عن ابي سلمة عن المغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المذهب أبعده أو كما قال صلى الله عليه وسلم. सुन्नसाई अखबरना अल-हुसैन इब्न हुरैस कटी बेस की दूसरी बात है ये सुनन इब्न माजा है। अच्छा ये ठीक है। قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شريك عن الأعمش عن أبي صالح. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شريك عن الأعمش
عن ابي صالح عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما امرتكم به فخذوه وما نهيتكم عنه فانتهوا. आगे पढ़िए दूसरी हदीस قال حدثنا قال محمد بن حدثنا الصباح محمد بن الصباح قال انبانا جرير عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذروني ما تركتكم فانما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على انبيائهم فاذا امرتكم بشيء فخذوا منه ما استطعتم واذا نهيتكم عن شيء فانتهوا. सुनन नसाई قال اخبرنا حسين بن وريس قال حدثنا कटी के ये नीचे से अच्छा सुनन नसाई की ये अखबार اخبرنا يونس بن عبد الاعلى قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني يونس بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. وفيه قال أخبرنا يونس بن عبد الأعلى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أنس بن مالك وابن حزم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض الله عز وجل على أمتي 50 صلاة فرجعت بذلك حتى أمر بموسى عليه السلام فقال ما فرض ربك على أمتك قلت فرض عليهم 50 صلاة قال لي موسى فراجع ربك عز وجل فإن أمتك لا تطيق ذلك فراجعت ربي عز وجل فوضع شطرها فرجعت إلى موسى فأخبرته فقال راجع ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك فرجعت ربي عز وجل فقال هي 5 وهي 50 لا يبدل القول لدي فرجعت إلى موسى فقال راجع ربك فقلت قد استحييت من ربي عز وجل. سنن قال حدثنا ابو قريب قال حدثنا ابو بكر بن عياش قال حدثنا ابو اسحاق. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وبعد. وفي قال حدثنا ابو قريب قال حدثنا ابو بكر بن عياش قال حدثنا ابو اسحاق عن عاصم بن ثمره عن علي قال الفطر ليس بحكم الصلاه حكم المكروه ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال ان الله فطر يحب الفطر فاوفروا على القران. قال وفي الباب عن ابن عمر وابن مسعود وابن عباس قال ابو عيسى حديث علي حديث حسن. पूरा साथ से पूरा साहसिकता हो गया है क्या जी जी मोहम्मद यूसुफ